واحد ديك النهار دار واحد الكورسه مع الصباح من ميموسا، باغي يمشي للمدينة، داير مع شي 70 درهم، درت ليه انا 100، والو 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 والو. شوية هو يدير لها 80، درت ليه انا 120. انا بغيت نقريه، درت ليه 120، هو في الاصل خصو يمشي 135، درت ليه 120 درهم، دار 90، درت ليه انا 110. دابا حتى نجيبو في 100 درهم قد قد، قال 90 90 ولا ندير ليه 100 وي اكسبت. السلام عليكم، ويقول لي الو. ديك اللعبة ديال راه ما عاجبوش الحال، بحال باغي يبكي. هو مالو؟ راه هو مرتو خدامه في جهة، هو خدام في جهة. شوف قال لي خويا غدير طريق البحر ياك؟ اصلا المدينة خصك دير طريق البحر، حيت مستحيل انك تدخل سميتو، تدخل l'autoroute. دخلتي l'autoroute غادي تمحن. قلت لي لا لا غندير l'autoroute. اقول لي الله يحفظك اخويا، راه المدام عندي خدامه هنايا في طريق البحر، كان ممكن تدوز على طريق البحر. ايوا واخا سيدي ندوز على طريق البحر ماشي مشكل، وانا اصلا هذيك طريقي فهمتي، ما خصنيش كاع ندوز من l'autoroute. ولكن انا بغيت ندير هذيك اللعبة ديال كالا هادي انا ويا. دابا الطوموبيل عندي خاسرة وتمحنت وهذا، وكل نهار inDrive واللعيبات وهذا. قلت له انت دابا inDrive راه مزيانه. قلت لي مالك؟ قلت لي inDrive باش بغيت شي طوموبيل، وعنده طوموبيل essence. قلت راه مزيانه لك inDrive، انت باش بغيت شي طوموبيل اصاحبي؟ ما علينا، بقينا غاديين. مرتو وصلناها، مرتو حتى هي في المدينة تقريبا، غير هي تحت شوية. قالت لي خويا غير هنايا. قلت لها فين؟ قالت لي هنا. قلت لها واش هنا هنا؟ قالت لي لا راه مازال غندخل واحد الدخيله هنايا شوية، وكانت الشتا شوية القضية مغيسه وهذا. هو بغى يقولها لي وحشم ما عرفت كيفاش. هو مالو؟ هو مشطون وشنو اللي شاطن؟ انا نجيكم الهضرة. وانا نهبطوا هبط، واحد تقريبا واحد 100 متر، 100 متر، حيت كاين واحد البلايصه محفره تما واش قبل المحكمة على اليمين اللي كيعرف تما. صافي وصلت درت بحالي انا، طلعته ووصلته، ويقول لي ما عنديش فلوس نسيتها. ما جاوبتوش انايا. قال لي مشكل هذا كيدوي راسو. ديك اللعبة ديال الهند ديال والو. قلت لي مالك؟ قال لي دابا الفلوس قلت لي واش الفلوس باش تخلصني؟ قلت لي ما جبتيهاش معاك ولا شنو؟ وانا نطيح ال signal. قال لي مالك؟ قلت لي غندورو عند مع، قال لي نسيت عند المدام. قلت له غندورو عند المدام، قلت له نجيبوها مزيانه. قال لي لا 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 صافي صافي، هو خشيت في جيبو وجبد لي 100 درهم. قال لي يا صاحبي راني شوف اصاحبي هاد التحراميات، لا صاحبي راني تشغلت ونسيت مع الهضرة وما قلتش ليها وهذا. قلت واخا ماشي مشكل، عطاني 100 درهم. قلت الله يخلف ضربت في جيبي. ويقول لي تقدر تخلي لي شي 10 دراهم الله يحفظك. قلت لي علاش 10 دراهم؟ قال لي باش نشري كارو. قلت له انت كارو غتشري كامل ب 10 دراهم؟ قال لي وقهوة راك عارف. هو مالو؟ هو دابا هو ما عجباتوش هذيك، علاش انا نشرط عليه 100 درهم؟ هو دار 90، قال دابا تلقى قال لمرتو هو دابا بغى يديني ب 100، الله يتمشي ب 90، وانا نعطيه 10 دراهم. قلت له واش نعطيك 10 دراهم ولا نعطيك 20 درهم؟ قلت له باش تشرب قهوة مزيانه. قال لي لا 10 دراهم الله يحفظك. قلت لك 10 دراهم صافي مزيانه. وشوف اصاحبي البشر وتوصلوا وجه اخرك، هو راه ما ناسي لا فلوس لا والو، غير دابا هذيك الوعوريه اللي كيبغيو يديروا قدام عيالاتهم. واخا هي اصلا مرتو نزلات في الاول حتى بقيت انا وياه، فهمتي؟ هذيك البلانات ديال الخاويه ديالو انا قريت وما ديبار مع قال لي ها طيحت لي ال signal، ما توقعهاش. قلت له غادي نرجع عندك. قلت لي اصلا انا قلت لي بقيتش خدام inDrive، قلت لي غادي انا باغي نرجع بحالي، قلت لي غنرجعو عندها غناخذ من عندها فلوس، قلت له غادي نرجع حتى نحطك وغنزيد بحالي. قلت لي انا راجع. قلت له عرفتي اش غدير؟ عيط ليها تخلي لي فلوس عند العساس تحت غناخذها وغادي نمشي بحالي. قال لي انت ما كتبقاش هنا. قلت لي ما كنبقاش هنا خويا. قال لي وخلي لي النمرة. قلت لي راه قلت لك ما بقيتش خدام، ما بقيتش خدام صافي يا خويا. دابا انا جبتك هنا وغادي نرجع عندي واحد الغرض في الطريق وصافي. كيسحب راسو غيقول يعطيني النمرة، غنبدا نقول ليه لا لا خذ النمرة وبقى تعيط لي. انت سيدي ما تعيطش ليا. حتى انا حيدت ديك الفكرة ديال انك دير client وسميتو دير client ويبقى يعيط لك ويبقى يخدم فيك. انا حيدت هاد الفكرة هادي بشحال هادي صافي، هنيت مخي. تعيط لواحد يتحكم فيك، جي عندي، لا تعطلتي، لا وصلني، انا خدام عند باك. شوف فيما نوصيكم، فيما شي واحد سمعوا، فيما شي واحد يقول لك خويا واش ممكن تبقى ديني وتجيبني وهذا، ديني وتجيبني في الوقت، تقول لي واخا. ملي غتقول لي واخا اشنا هو، شنو كتعني هذيك واخا؟ السيد داخل مع 8، خاصو يخرج من الدار مع 7، خاصك تجي عندو حتى مع 7 ياك يوميا. الا ما جيتيش خاصك تصيفط لي شي واحد هو اللي يوصلو ياك، حيت صافي بحال سنيتي مع عقد. في العشية هو كيخرج مع 6، خاصك حتى 5 دير départ تمشي عنده فين ما كنتي وحبس الخدمة. علاش؟ هو خاصك تمشي عنده في الوقت. فهمتوا ال plan؟ يعني هو كيشريك كيراهنك باقل ثمن، كيديك مثلا كدير واحد 50 درهم وتردو ب 50 درهم، كيعطيك 100 درهم ولكن راه كيشريك. في هذه الحالة اسمع ليا مزيان، ملي يقول لك شي واحد غتبقى ديني اخويا وتجيبني، قول ليه مرحبا. يقول لك دابا هي 50 درهم aller، 50 درهم retour. قول لي لا الشريف، انت كيفاش 50 درهم aller 50 درهم retour؟ قول لي دابا انا راه وليت سائق خاص ديالك، يعني وليت انا يعني تحت الطلب ديالك، نجي لك في الوقت، نديك في الوقت، اني للخدمة. الا ما جيتش الطوموبيل خاسرة غنصيفطك واحد لي confiance وانا اللي غنخلصو، ما تخلصوش انت، يعني غير هديك غتنزل تقول الله يعاون انا اللي غادي نخلصو، وملي غنتلاقى معاك غادي ترد لي فلوس. يعني كنولي سائق خاص ديالك انا، سائق خاص ديالك انا، وتفيقني حتى في الصباح، ما تعرف لا عطال لا انا مريض لا حتى شي حاجة، يعني انت كتعرف غير تمشي وتجي. خويا اسمح لي، هاد الثمن بشحال غنديك؟ بشحال؟ مسافة ديال 50 درهم غدير معاه 350 درهم. راه كندوي معاكم 350 درهم، انت حيت غتولي ديالو، يعني راه تولي راه الاشارة ديالو. بنادم ياخذ باله من هاد القضية، ماشي يعطيك 1000 ريال ويبقى مخدمك، تنوض في الصباح تديه وفي العشية تمشي تجيبو، راه لقاك دمدومه راه غيبقى يحرص عليك في حمك. ملي كتولي انت سائق خاص ديالو كطلب ليه واحد الثمن اللي هو مزيان، 350 درهم في المتناول. علاش؟ انت لا فقتي بكري، حتى الا كانت الطوموبيل ما كايناش كتصيفط ليه شي واحد وكتخلصو وكتهلا فيه، فهمتيني؟ وحتى انت كتبقى مرتاح. العشية عاوتاني كتحبس الخدمة، تجي كورسه كاع كتقول لا ما عندي ما ندير ديك الكورسه، كتمشي عنده كتجيبو صافي مزيانه. هو مزيان اللي كيقول لك علاش انا نكري طوموبيل، وعلاش انا كل نهار نبقى نصدع راسي مع inDrive، كل نهار ندير كورسه ما يجينيش هذا ما يجينيش هذا. حتى هو مزيان ليه. انا راه كان داير معايا واحد السيد ونفس الشيء قلتو ليه، ديتو معاه بشي 60 درهم، قال لي ترجع ليا وانا حط له النقط على الحروف. نرجع لك اخويا هاد الثمن هاد الثمن هاد الثمن، شرحت ليه فصلت ليه مزيان، ما عجبوش الحال، قال الله يسهل عليك. وصلتني الهضرة انه دا واحد خونا لقيتو كيتشكى في واحد ال groupe، وعرفت انه وقع عليه نفس المشكل، وقال لك تقهرت شكون اللي غيديه. صافي قلنا اشرح لي حتى هو، ويقول لي هادي ما كانش على بالي، قال هي على بالك. ما يبقاش بنادم يمشي غلط وبدا يقول لك انا راه عندي client ديالي كنديو نجيبو. انت كديو كتجيبو بشحال؟ واش بثمن هذيك la course اللي كنتي ديتي المرة الاولى؟ راك دمدومه، كديو نجيبو. انت اش كديو تجيبو؟ حتى اليوم ديتي ب 50 درهم، اييه ها انت رديتي في عشية ب 50 درهم زوينة، راه غتمشي عنده خاوي يا صاحبي. راه مثلا هو بوزنيقه وديتيه مثلا من المحمدية لبوزنيقه مثلا، وانت هذيك النهار في كازا ولا هذيك العشية انت في كازا، هو 6 خصو يخرج، انت 4 خصك دير départ من كازا ويلا توصل عنده هو. واش فهمتي ال plan؟ باش تجيب معاه قد قد. وشوف انت ما توليش هاد la course لا حتى شي حاجة، يعني منك الخدمة باش على قبله هو على 1000 ريال. الله يهديكم. المهم واحد شوية ونكملوا. الاخوان بنادم ملي يكون غادي بشي كورسه، بالخصوص كورسات طوال، بن سليمان، بوزنيقه، فهمتيني، الرباط، كازا، صافي انت ركبتي معاك ال client ياك، ركبتي معاك ال client، درتي démarrer la course، صافي غتورك على الويز، غادي يطلع لك الويز ياك، غتبان لك السيد فين غادي. Voilà، غدير mode avion، عرفتيني، وتم غادي، تم غادي tranquille، mode avion وتم غادي tranquille. ما علينا، دابا جيت للمطار ديال بن سليمان، و هاد العسكر كيكونوا واقفين هنايا كيقادوا الطريق، فهمتيني. الا بان لهم مثلا شي واحد غادي يقطع ولا هذا ولا هذا، كيوقفوا الطوموبيل كيولي يقطع. راك عارف الوقيته ديال المدرسة دابا، راه دابا تقريبا 9 قل قسم. قلت لك الاخوان، من الاحسن بنادم يدير mode avion. علاش ما كدير mode avion؟ صافي ما كتبقى انت hors service، ما كتبقاش طالع انك inDrive غادي في الطريق، ما كتبقاش، فهمتيني، يعني كتبقى غادي مزيان. اما انت كتخليك انت inDrive مفتوحة وكتم غادي، فهمتيني، كيوقفك شي barrage ولا شي حاجة، inDrive كتبدا تقول ليه لا ما لا، كيقول لك وهذا شكون، ديك الساعة انت راك باين صافي. ملي كدير mode avion صافي راه كتم غادي عادي tranquille، كتبقاش كاع طالع، حتى لا بغى شي واحد يقلب عليك ما كطلعش ليه. علاش؟ راك انت داير mode avion، واخا داير mode avion راه الويز طالع خدام غادي، فهمتيني، غادي الطريق راك غادي انت متبع. او فين ما تم غادي انت مثلا كتقلب توصل شي بلاصة ولا هذا ولا هذا، كدير mode avion، كتفوت عاوتاني كتحيد mode avion. مثلا انا غادي مثلا من المحمدية للرباط، انا علاش غادي ندير كاع انا التليفون؟ غنطفيه يا سيدي. مشيت للرباط انا كاع نشعلو وندخل داخل كاع نشعلو، فهمتيني. وكاع ال client اللي غادي معاك راه هو غادي يقول لك، قول لي خويا طفى لي التليفون وريني اللحظة. انت غتوصل الرباط تقول لي خويا وريني فين انت، غيمكسي من دور من السلام عليكم، طفي انت كاع داك التليفون حيدو. اما باش تم غادي مخلي l'application محلولة وانت غادي وكتقول وما عرفت كيفاش وقفوني، يعني انت كتقلب على المشاكل. لازم يدير الاحتياطات ديالو والحفيظ الله والكمال على الله سبحانه وتعالى. هادشي اللي كاين. وكيف شفتوا نتوما دابا la course، يعني داير هو ما عرفتش 49 ولا ما عرفت شحال، 47 ولا ما عقلتش. درت ليه انا 60، درت ليه 60 درهم accepta، مشيت عنده annulيت la course. دابا انا محطوط دابا في محمديه، دابا التليفون عندي بحال بقى في المحمديه، فهمتوا ال plan؟ انا دابا راه جيت وصلت السيد، انا داير mode avion ياك، وانا حيت انا علاش درت هاد القضية؟ حيت عارف راسي انا من المطار ديال بن سليمان ما غادي نلقى حتى شي واحد، ماشي اول مرة كنديرها ولا انا فهمتيني، كندير ال trajet بزاف، يعني ما غنلقى حتى واحد، غادي نبقى نضيع في الوقت ونبقى نخشي في المطار تما، وما عندكش الحق كاع تبقى واقف تما. شوفوك في الكاميرا تيجي عندك الشريف اش كدير تما، هذوك ال gendarmes هما من حقهم، فهمتيني. فاش مخشي تما كدير، ما انت خدام معاهم ما والو، شنو كدير تما؟ عارف راسي غنرجع خاوي، درت كنخلي راسي انا في محمديه، localisation ديالك تبقى في محمديه، وكان annuler la course. علاش كان annuler la course؟ حيت هاد ال trajet هذا اللي كديرو انت غتمشي وغترجع خاوي 18 كيلو، عاطيها inDrive، اش عاطيها؟ عاطيها ما عرفتش 45 درهم ولا ما عرفتش شحال اللي عاطيها. كتقول لي ونقص، الا بغيتي تنقص نقص، عاطينا 45 درهم، كيقول لي الا بغيتي تنقص نقص، يعني غادي يوصلها هو واحد 40. inDrive ما خاسرة والو في هذه الحاله، انت كيطلع لك 40، ما عندك ما دير، كدير لي 60، كيقول لك كاين واحد اخر اللي يديه ب 40، كدير لي حتى 60، كينقز واحد حداه كيديه بهذاك الثمن اللي داير 40 درهم، يخليك انت واقف تما. انا ملي كنشرط على ال client كنطلع عليه الثمن كيقبل ب 60 ياك، كتسمى هذيك 60 انا اللي جبتها، انا اللي حررتها ياك، ما عطاتهاش ليا inDrive، انا جبتها لراسي، acceptاني هو ب 60، كان annuler la course. علاش؟ باش ما ياخذش inDrive ال commission ديالو، صافي باش هو يتعلم، باش هو يتادب، حتى هو يعرف شنو كاين. الكورسه ملي كتقاتل عليها، نوصيكم، الكورسه انت ملي كتقاتل عليها وكتجيبها، مثلا واحد داير 40 درهم، انت درتي ليه 60 درهم، acceptاك. انت عارف داك ال trajet معنكش بحال هذا، غادي تمشي وترجع خاوي. اش غدير لي انا 40 درهم؟ والله ما بعدا 60 درهم، ما فيها لا اقتطاعات لا والو، ياك؟ شحال غنخسر فيها كاع ديال المازوت انا؟ 20 درهم مازوت aller-retour، ماشي مشكل. شيطا لي انا 40 درهم ديالي، ماشي 40 درهم وداخله معاك inDrive ب 10 دراهم، تولي عندك 30 درهم. ما بالك نتايا ملي غادي تمشي ب 40 درهم، عندك 20 درهم كليتيها aller-retour، عندك تقريبا واحد 10 دراهم ولا 9 دراهم قطعتها لك inDrive، قالت لك انت 10 دراهم صافي، حيد منها واحد درهم ولا 2 دراهم ديال الطوموبيل، ديال vidange واللعيبات وهادي اللي في كل course خصك تحيدها، قالت لك 8 دراهم. جاي دار الطريق وضارب ال risque وهاز معاك افريقي وجاي البراجات والروينه على 8 دراهم، راه لا يعقل اصاحبي. شنو ك déplacer بنادم كتمشي توصلو؟ تخيل معايا وصلتو في الوقت، وصل مع transport، ما قال لي لا جري لا والو، غادي قانوني، حافظ انا الطريق ديال بن سليمان، حافظ ليها البلايك وحافظ اللعيبات وهذا. طن طن، تلقى راسو مع transport قد قد، قال لي bien joué. ماشي انت غادي يمسك تماوت عليه ولا هذا، صافي طلعت لك الثمن، acceptي الثمن، راك باين مزروب. شي كيكون مزروب، الثمن اللي طلعتي ليه راك acceptيه، باين مزروب. وتتايا بانت لك الطريق مزيانه وهذا وما كاين لا risque لا والو، تتعطي السيد حقه، السيد تتف جيبو في الوقت، ماشي تفوت هذيك السرعه. هما عاطينك هنا 100، عاطينك 80 وكاينه 60، صافي 60 60 80 80 100 100. هادشي اللي درت معاه، بانت لي 100 كنعطيها 100، 80 كان 80، صافي جبتو في الوقت. ماشي هو عاطيك ثمن مخلصك بهذاك الثمن اللي بغيتي انت، حيت هو بغا غيمشي غير ب 49، درتي لي حتى 60 ولا ما عرفت 45 واقيلا، درتي لي حتى 60 درهم accepta، تولي غادي تماوت عليه في الطريق. من الاول ما ت acceptيش، خليه صافي، خدم معقول. انا اختاريت هاد بن سليمان علاش؟ طريق خاويه، طريق ما فيها خاويه، ما كاينش اللي يوقفك، كاين لا stopات لا والو، كتجي عندك vitesse واحد، ما كاينش، ما غتلقاش قدامك شي قف ولا شي stop ولا شي حاجه، كتلقى ال rond-point، الطريق خاويه، صافي هادشي اللي كاين. هادشي لكازا غتعذب في هذيك l'autoroute. دابا انا شحال درت بيه؟ درت بيه ربع ساعه، درت بيه ربع ساعه، 60 درهم راه مزيانه. يعني كون كنتي غترجع عامر راه مخيره، نص ساعه عندك 120 درهم، صافي اسير ريح انت، دير قهوه وفطر على خاطرك، الرزاق الله، تا الربعه انت وبدا خدام، انت مالك كاع. ديما بنادم يعرف كيفاش يخدم، خاص بنادم اصاحبي يكون راجل، يكون راجل. ملي طلع لك واحد ال course مقتوله في الثمن، طلع حتى الثمن، ما تخسر والو. راه هذاك اللي معاك تا هو حداك تما في واحد مخشي في واحد الزنقه، تا هو راه خصو يطلع الثمن. يعني نتوما واحد 4 ولا 5 طالعين ليه، راه غطلع ليه مثلا هو داير 40، غطلعوا ليه كاملين 60 60 60، غيقول وراه 60 الصراحه هي اللي خصني نمشي بها انا، وغادي accepter واحد فيكم ورزقك راه غادي. ما acceptاكش الاول غي acceptيك الثاني. علاش؟ حيت الاول اللي كي accepte راه مشى بحالو، دا ال client ومشى، كتبقى غادي تشتك انت زيد الاخر الاخر وهذا ديما طلعوا الثمن. ها ال client كيبدا يقول لك هذيك اللعبه ديال وراه inDrive مزيانه والله يعمرها دار التومه وهذا، راه حيت قادم مصلحته، حيت هو اللي كان هو خدام inDrive، هو اللي كيسوق، هو اللي كيمشي يدير المازوت ويمشي منه لمحينو، ما غاديش يقول لك inDrive الله يعمرها دار، غايقول لك ما خدم ما والو الله يخليها سلعه. ولكن ملي هو كيمشي راكب ما خاسر والو، راه باقل ثمن ولاقي اللي يديه وبطوموبيل اللي هي مزيانه، راه كيقول لك الله يعمرها دار. علاش انت غادي بواحد الثمن اللي قل من الطاكسي، وغادي بواحد الطوموبيل اللي حسن من الطاكسي، وبواحد ال service اللي حسن من الطاكسي، واش بغيتي؟ راه بحال عندك سائق خاص ديالك، غادي يوصلك للباب، يهزك من الباب شوية عليك، تهبط على خاطرك، يوصلك البلاصة اللي بغى، يزيد هنا بلاتي هنا، لا لا واحد شوية هنا، بارك عليك، نتوما الله يعمر لكم الدار. طاكسي لا، طاكسي كيحطوه في الشارع، كيقول لي هنا، كيقول لي هنا، ايوا صاحبي علمني بكري، صافي تنفخ عليه وما يقدرش يدوي، كيحضر راسو كيزيد. شي واحد يمشي لمكناس 436 درهم، ها هو حسب حسابك، يلا بلاصة بلاصة مكناس. المشكلة هي الا مشيتي عنده لقيتي هما خمسه، المشكلة هذه فاش acceptيتي صافي اقتطاعات غيدوا لك اللي قدامك واللي وراك. هذه بطبيعة الحال بنادم راه كي annuler وكي ما يمكنش تخلي inDrive تقطع لك من 400 و 436، حيت لا قطعات لك من 436 في جهتك. انا غنحسب لك دابا منا 13.8، 400 تساوي، وهذه تاخذ لك، تاخذ اللي بغات تاخذ 25. هاد ال message راه كيقول لك صور الطوموبيل وصور كمارتك، هذيك اللعبة زعما راه حنا واقفين على شغلنا، فهمتي؟ راه ما كاين والو، ما كنصيفط شي من التصاور، انا ندور نصور. ايوا خويا دابا هذا مسكين راه كيتسنى ديال 436، هذا شنو كيبغي؟ تفاهم معاه accepter، ماشي ما accepter، هو غالبا ما غيكونش غاي دابا، غيقول لك خويا راه غادي مع ديك الربعه، قول لي خويا 4:30 نجي عندك مزيانه، يقول لك مزيانه. انت اش غدير؟ غدير الراكب لم يظهر وغتمشي تخدم على راساتك صغار خفاف وتسالي، عيط ليه خويا يلا زيد. باش حتى inDrive ما كي فهمتي ال plan، باش حتى inDrive ما كيديرش لك، ما كيعرفكش واش ديتي ولا ما ديتي. انت هذيك الساعة ما غدير course، تكون ولد مكناس ولا شي حاجة وخدام هنا ولا هادو، عشية باغي تدور بحالك، ها هي هاديك، دي معاك هاد 400 حلالا طيبه، تخلص بها غير المازوت ايوا داك الشيء اللي خدمتيه بنهار راك غادي يبقى ديالك. هذا هو الخدمة ديما retour بحال هكا، retour مزيانه، ماشي حتى ولد كازا ولا ولد المحمدية ولا ولد الرباط وغادي تلمكناس كتسنى ترجع معك شي واحد، ما ترجع معك حتى واحد، غادي مضيع الوقت والمازوت والعذاب. هذا ما كيتسمى ما كيعرفش يخدم. هذه راه حتى هي حرفه، راه ماشي اي واحد بالك خدام كيهز الناس راه حريفي، راه هذه حرفه، ماشي حرفه يعني حريفي، كتعرف كيفاش تخدم، تسكورسا ترجع retour عامر تمشي مزيان. بحال الطاكسي، كاين اللي طاكسي حريفي وكاين اللي طاكسي كيبقى يدور على الخاوي. كيفاش كيدور على الخاوي؟ هو كيدي بلاصة، واحد البلاصة اللي عارف انه ما داير مع حتى واحد وكيتم. علاش بعض المرات شي طاكسي كتشير ليه ما كيبغيش يوقف لك؟ علاش؟ حيت هو عارفك غادي في واحد الاتجاه مثلا ما غترد معاك حتى واحد. مثلا في الصباح كتقول لي حي الصناعي، هو في الصباح غادي الحي الصناعي راه غيرجع خاوي، شنو غيجيب معاه؟ الجنون. كاين بنادم يعني اللي خدام الليل راه كتلقاه قليل عنده بيكال ولا موتور، ولا كتلقاه كيشد transport ديال الخدمه، قليل اللي كيخرج خدام الليل وكيعول على الطاكسي. انا كندوي على المحمدية ما كندويش على كازا، كازا وحده، كازا راه فين ما تدور تلقى طاكسي. كاين اللي حريفي كيف قلت لكم، وكاين اللي هو كيخربق. كذلك هو مثال inDrive، كاين اللي هو حريفي. مثلا انا غتجيني course 60 درهم، غنمشي مثلا سيدي موسى بن علي، ياك؟ علاش انا غنمشي ب 60 درهم؟ حيت اقل ثمن اللي داير خونا وداير هو داير 60 درهم اقل ثمن. انت غديه من المحمدية لسيدي موسى بن علي، سيدي موسى بن علي ما غتجيش معاك شي واحد، ونتحداك ما غتجيش معاك شي واحد، غتمشي غديه ب 60 درهم، غتمشي وغتجي غتخسر 30 درهم. 60 درهم تقطع لك منها inDrive واحد 20 درهم ولا واحد 15 درهم، ها باش ما نعيقوش عاوتاني غتقتطع لك منها واحد 7 دراهم، صافي غتبقى لك حتى 20 درهم غادي في هاد الشموشات وجاي والحالة والعالة. ديما هاديك 60 درهم اسيدي نقسم انا على جوج، نهز واحد من الاندلس ندي المرجان ب 30 درهم، ارجع من المرجان الحرية مثلا ب 25 درهم، من الحرية نهبط لل parc بواحد 25 درهم، من ال parc نطلع للويزيه مثلا بواحد 40 درهم، نعاود نهبط من اللويزيه مثلا الجوطيه بواحد 25 ولا واحد 30 درهم. انا دخلت 150 درهم بالخف واحد الساعة. لاش انا غادي نمشي نجري حتى لسيدي موسى بن علي وعارف تما ما كاين الفيافي ما كاين ما يدار وغادي نتم جاي؟ شنو هي زعما، شنو معناتها، شنو زعما راني هزيت بلاصة ولا شنو زعما راني خدام؟ تخربق. الله يهديكم، الله يهديكم، الله يهديكم على الفوس. صور على راسو، صور حتى الدراري اللي خدامين. ودابا والله العظيم دابا انا مغدي تقريبا ب 35 درهم، ياك؟ باش مغدي اللي دوينا عليها، مغدي ب 5، ياك اسيدي؟ هذه ما غنديهاش. علاش؟ غتمشي تما وغتشوجر وتبقى و 7 كيلو مع 8 كيلو غادي ب 24 درهم، عيب. وهذا واخا تزيد عليه كاع الثمن ما غاديش accepter. انا عارف هاد النوع هادو اللي ساكنين تما كلهم مصالهم مزرق، قليل قليل اللي كتلقاهم. دابا انا مغدي ب 35 درهم، شاري بوديسه ديال الماء، شاريها تقريبا 11 درهم غير برومو، 11 درهم ياك غير برومو. شحال نديرو لهذا؟ نديرو ليه ريدمي بسمي راسك. هذا كي annuler، هذا ما غاديش. هذا الشيء هذا والله ما غادي نحلف عليه. انا كنشمشم بنادم، انا كنعرف. واخا سيدي، وداير قهوة ب 12 درهم، دور مع ال serveur هي 15 درهم، 15 و 35 هي 50 درهم، زائد دير حتى 10 دراهم ديال الماء، 60 درهم. دابا انا 60 درهم خسرت على راسي انا. يلا، وحتى الدار ما غدير ليهم والو. المازوت فينا هو، الاستطاعات فينا هما. شنو كطلع سميه ديال دريه كي accepter وها بالزربه. هذا داير rythmé ما عرفنا شنو، راه مسكين الاخر راه غادا بعد منه وباقل ثمن والدواء يجري.